السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى كل زملائي في المهنة من مهندسين ميكانيكيين ومهندسين كهرباء. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الفيديو ده أنا حابب إن شاء الله اللي احنا نبدأ سلسلة مكافحة الحريق من البداية. كان في فيديوهين احنا عملناهم قبل كده، كانوا لغرفة مضخات الحريق. المفروض اللي احنا كنا نمشي بالترتيب، ولكن هي الوضع هو اللي فرض علينا اللي احنا نبدا بغرفه المضخات في الاول، وتناولنا في الفيديوهين اللي فاتوا غرفه المضخات مره من داخل السايت ومره تانية استكمالا للفيديو الاول. عشان نبدا السلسله بتاعتنا صحيحه لازم نفهم اولا ما هو الحريق، ايه هي العوامل اللي بتتوفر علشان يستمر معاك الحريق او عشان يحدث الحريق. لازم نعرف هنقاوم الحريق بأي كيفية. هنعرف ايه هي الأنظمة المستخدمة في إطفاء الحريق، سواء كانت بالمية أو سواء كانت عن طريق الغاز. هنتطرق بعد كده على الخطورة نفسها للحريق، لأن الخطورة عندنا بتتصنف لأكتر من تصنيف. هنتكلم بعد كده عن المرشات، هنتكلم بعد كده عن كبائن الحريق، هنتكلم بعد كده عن حنفيات الحريق، هنتكلم عن حاجات كتيرة جدا. الفيديو بتاع النهاردة ده هيبقى مقدمة لما هو هيبقى مقدمة لما هو أولا كده، عشان تبقى عارف ما هو الحريق أو ما هي النار. النار أو الحريق هو تفاعل كيميائي لمادة قابلة للاشتعال مع وجود مصدر للإشعال مع وجود أكسجين، نتج عنه في النهاية ما يسمى بالنار أو بالحريق. الكلام ممكن يكون مش واضح. في عندنا كمهندسين مهتمين بإطفاء الحريق ما يسمى بمثلث الحريق. مثلث الحريق بيقول اللي أنا علشان يتم عندي الحريق أو يحدث عندي اندلاع للنيران، لازم هيتوفر عندي حاجة اسمها مادة قابلة للاشتعال اللي هي الكومباستبل ماتيريال. هيتوفر عندي العنصر الثاني أو العامل الثاني اللي هو الهيت أو السورس اوف اجنيشن اللي هو مصدر الإشعال. هيتوفر عندي شرط ثالث أو عامل ثالث وهو الأكسجين. إذا توفرت العوامل الثلاثة أو الشروط الثلاثة حدث عندي ما يسمى بالنيران أو بالحريق. طيب نوضح الأمور أكتر شوية. ايه هي مثلا المادة القابلة للإشعال؟ المادة القابلة للإشعال ممكن تبقى حاجات كتيرة جدا. ممكن تبقى المادة القابلة للإشعال مادة صلبة زي الأوراق، زي البلاستيك، زي الخشب، زي الكرتون. دي كلها مواد قابلة للإشعال، مواد صلبة. في مواد تانية اللي هي المواد السائلة اللي هي زي الكيروسين، زي البنزين، زي الكحول. في مواد غازية زي الهيدروجين، زي الاستيلين، زي الميثان. دي كلها مواد قابلة للاشتعال، او هي دي المواد دي اللي هي الكومباستبل ماتيريال اللي احنا كنا بنتكلم عليه. طيب الاكسجين زي ما هو معروف لينا كلنا ان الاكسجين موجود في الهواء الجوي بنسبة 20 ل 21%. طيب علشان المادة الكومباستبل اللي احنا اتكلمنا عنها من شوية دي تفضل معايا مستمرة في الاشتعال، لازم نسبة الأكسجين لا تقل عن 16%. يعني إذا توفرت المادة اللي هتشتعل، أو إذا كان في موجود اللي هي المادة اللي هتشتعل وكان موجود أكسجين بنسبة ما قلتش عن 16%، في الحالة دي وتوفر العنصر الثالث اللي هو طبعا العنصر المهم اللي هو الأكسجين، في الحالة دي هيحدث عندك ما يسمى بالحريق. طيب الحريق ده هيقوم كده على طول ولا هيبقى فيه حاجة؟ لا، كل مادة من المواد، أي مادة كونية موجودة ليها حاجتين مهمين جدا. في حاجة اسمها الحد الأدنى للاشتعال، وفي حاجة تانية اسمها الحد الأعلى للاشتعال. طيب لو أخذنا على سبيل المثال كده البنزين، بما إنه مادة سائلة ومادة قابلة للاشتعال، هنلاقي إن الحد الأدنى للاشتعال في البنزين 1.6%، والحد الأعلى للاشتعال عنده اللي هو 7%. طيب لو احنا قلنا
البنزين الحد الأعلى بتاعه اللي هو 7%، خلاص في وجود أكسجين بنسبة 93%، مع وجود مصدر الإشعال في الوقت ده هيحدث عندك الاحتراق، أو هتبدأ المادة عندك تشتعل. ده بالنسبة للعنصر الثاني اللي هو الأكسجين. العنصر الثالث وده اللي هو العنصر المهم جدا، اللي هو مصدر الإشعال. مصدر الإشعال أو مصادر الإشعال كتيرة جدا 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 ومختلفة جدا جدا جدا. ممكن تكون مصدر الإشعال يعني ممكن ينتج النار عن طريق أجهزة كهربائية، عن طريق الكهرباء. ممكن ينتج النار عن طريق تدخين. ممكن ينتج النار عن التعرض المباشر للحرارة. ممكن ينتج النار أو تحدث النار عن طريق تعرض المادة للهب مباشر. ممكن يحدث النار عن طريق عمليات القطع. ممكن يحدث عن طريق عشان بينتج سباركس بالظبط كده. ممكن يحدث زي ما حضرتك قلت كده، ممكن تحدث النيران أو النار عن طريق أعمال اللحام. ممكن تحدث النيران عن طريق الاشتعال الذاتي. والاشتعال الذاتي بيحصل معايا في حالات مثلا زي يكون عندي زيوت نباتية مخزنة أو زيوت حيوانية أو دهانات. في الحالة دي بيحدث في بعض الأحيان، مش في كل الأحيان طبعا، بيحدث عندي ما يسمى بالاشتعال الذاتي. الثلاث عوامل اللي هي دلوقتي زي ما احنا عرفناها، اللي هو مثلث الحريق، اللي هي المادة المشتعلة، الحرارة، الأكسجين. العوامل الثلاثة توفروا في الحالة دي هيحدث عندي ما يسمى بالنار أو ما يسمى بالحريق. طيب علشان أبدأ أكافح النار، يبقى أنا لازم أضعف حاجة من أضلاع المثلث اللي احنا اتكلمنا عليه. يعني المثلث هنا إذا تساوى الأضلاع أو إذا توفرت الشروط الثلاثة في المثلث ده هتحدث النيران. لو أنا حبيت أكافح الحريق يبقى أنا لازم أخل أو أضعف أحد الأضلاع. لو أنا قدرت أضعف أحد الأضلاع في الحالة ديت قدرت أكافح أو قدرت أسيطر على الحريق. طيب ليه مثلا بنشوف في كل المواقع أو بنلاقي إن المادة الأسهل أو المادة الأكثر انتشارا هي المية في مكافحة الحريق؟ لو فكرت فيها ببساطة كده هلاقي إن المية هي العنصر الأرخص ثمنا في المنظومة كلها، اللي أنا من خلالها أقدر أكافح الحريق. ولذلك هتيجي تبص تلاقي أي شبكة سبرينكلر طبعا هتشتغل بمية، هتلاقي صناديق حريق لازم هتشتغل بالمية، بس مش في كل الأنظمة أو مش في كل الأبليكيشن أو مش في كل التطبيقات مش هينفع أضافي مثلا بالمية. يعني على سبيل المثال مش هينفع علشان غرف المعدات الكهربائية مش هينفع استخدم فيها مية، ففي الحالة دي هستخدم فيها غازات. بنك على سبيل المثال غرف حفظ النقود، في الوقت ده مش هينفع اكافح الحريق مثلا في مكان زي ده عن طريق المية، فهكافحه عن طريق الغاز. ولكن في باركينج على سبيل المثال، باركينج للسيارات، في الحالة دي اقدر اكافح عن طريق المية. طيب علشان نبدأ نصمم شبكة حريق أو نبدأ ندخل في أعمال مكافحة حريق، بالنسبة لي أنا كمهندس ميكانيكا ما بشتغلش في المشروع لوحدي، لينا مجموعة من الشركاء. الشركاء بتاعنا هنا اللي هم طبعا زمايلنا من المهندسين اللي هم المهندسين المعماريين مهندسين الكهرباء، ويجي بعد كده مهندسين الميكانيكا. كل واحد من السادة المهندسين هنا ليه دور معين وبيقوم بوظيفة محددة. المهندس المعماري طبعا مسؤول عن انه يوفر لي اماكن للهروب، مسؤول عن انه يوفر لي سلالم بتكون قريبة لممرات الهروب وتكون بتفتح بشكل مباشر على الشارع اللي هي اللايف سيفتي بلان بالظبط كده. المسؤول عن اللايف سيفتي بلان في اي مشروع هو طبعا المهندس المعماري. يجي بعد كده مهندس الكهرباء اللي هو زميلنا او شريكنا الثاني في المشروع،
هم الساده مهندسين الكهرباء. الساده مهندسين الكهرباء هنا بيبقى دورهم في اعمال مكافحه اللي هو انذار الحريق، صح. اللي هو الفاير الارم. يجي الدور الثالث للشريك الثالث اللي هو طبعا ايه، اللي هو مهندس مكافحه الحريق او مهندس الميكانيكا، وهو المسؤول عن طبعا عن ايه، عن انشاء المنظومه بالكامل اللي هي الفاير فايتنج سيستم، اللي هو طبعا هيبقى مسؤول عن تنفيذ غرفة المضخات، تنفيذ شبكة الرشاشات اللي هي السبرينكلر، هيبقى مسؤول عن تنفيذ الستاند بايبس اللي هي الستاند بايبس وصناديق الحريق اللي هي الفاير بوزريل كابينتس، هيبقى مسؤول طبعا عن السوبريجن سيستم في الغرف زي غرف الترانسفورمر، غرف الجنريتور، هيبقى مسؤول عن كل الحاجات دي. ان شاء الله بداية من الفيديو الجاي ان احيانا الله هنبدأ نتكلم عن أنظمة مكافحة الحرائق بالماء، وهنبدأ ناخد أول عنصر من العناصر وهو طبعا المرشات أو اللي هي السبرينكلرز. هنتكلم إن شاء الله في الفيديو الجاي على أنواع السبرينكلرز، عن الاستجابة بتاعة السبرينكلرز. هنبدأ نتكلم على المسافات اللي لازم تتوفر في تركيب السبرينكلر. هنبدأ نشرح كل حاجة، هنبدأ نتكلم عن كل الأمور دي إن شاء الله في الفيديو الجاي. بعديها إن شاء الله زي ما نوهنا في أول فيديو كده هنبدأ نتكلم عن بقية الأنظمة. في النهاية أتمنى أن أنا أكون ضيف خفيف عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجلي بقى كده وإيه ولف معاك بقى كده. عارف الكوكو اللي أنا بسجل على فكرة. لا والله.